عندي اخ واحد، هذا بده يغمض يفتحهم ما يلقاني. اخوك بده لا لا لا، صدق؟ اي والله. انت كبير؟ ايه. المهم. شنو السبب ابو عبد الله؟ هاي بعد هاي الدنيا، الامور من اسوء لاسوء. خاف الصوت من يمك ابو عبد الله، تزعل. لا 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 لا، الاب والام يحننون يبعدون، بس تبقى هو بداخله. يعني هذا التليفون ابقيه عندك هسه سنه. زين. اذا دق عليك واحد سال علي ماكو، بس هو ترى ايه. عندي اخت، والله انا هسه أنا عيب احكي على لا التلفزيون. بالعكس. بس برنامجنا يسلط الاضواء على هاي المشاكل. يلا إيه. نصالح. إيه، يعني ما بيها شيء اذا على الواتساب الو او على الواتساب الو شلونك ابو عبد، ماكو هاي الفقره. ايش راح توجه له رسالة واخر رسالة لك؟ اله. إله. وعلى فكرة انا من اللي ينقلبك انت واخوك، باكر ورانا حساب. عم انت خوش ولد. على الراس، بس نريد اخر رسالة وما نريدك تدمع. لا لا. اخر رسالة لاخوك، وثق راح يوصل له هذا الفيديو وراح يكون ندمان. والله اتمنى من عنده يفكر زين ويشيل وأنتم مثل الاخوان. صحيح، ويشيل اللي بداخله ويقول الدنيا انتهت، وهذا اخويا هو يقول قلبه طيب. انا اخوك ان شاء الله، والله العظيم، وان شاء الله راح توصل رسالتك وان شاء الله ترجعون مثل قبل.